مدني. دابا كون ما تزوجتيش بيا، بمن كنتي تتزوج؟ والله ما كنتش نتزوج بوحده اخرى تجي انت. وغير لنفرض انا ما جيتش، انت بمن كنتي تتزوج؟ ما كنت نبقى نتسناه. انا ما جاياش. انا نجي عندك. انا ما كايناش، ميته وما تزاديتش كاع. انت بمن كنتي تتزوج؟ اختي، انا ما بغيتش نتزوج، انا باغي نكمل قرايتي. شنو هو هادشي حمر هنايا في قميجه؟ هذيك غير صباغه ديال اسراء، كانت كتلعب بها كاع، طلعت بها الدنيا. ها وهاد الزغبه زعره وانا شعري كحل. ماشي زغبه، هذيك غير خيط. الجراره. هاد الريحة ديال من؟ ما هي ديالي ما هي ديالك. كنت شريتها لك قبيلة ونسيت ما عطيتهاش لك. جاوب التليفون، جاوب ولا خفتي؟ ال réveil هاكي، جاوبي انتي نيت. نوض اخويا وصلني عند ماما. الطوموبيله ما فيهاش المازوت. ها ياك غير البارح درتي المازوت، فين مشى؟ شربته. خويا ملي ما كتبغينيش علاش تزوجتي بيا؟ زربت. اجي، علاش انت خويا كتسلم على بنات خوالك وتعنقهم، وانا ولاد عمامي اللي كابره معاهم كتقول لي سلمي عليهم غير بالايد؟ اش هاد العنصرية؟ صافي لالا، وليت انت تسلمي عليها. ها ما بقات ساويه عندك والو، ما بقيتيش كتغار عليا. ارى داك التليفون قلبو. شفتك ما تخلعتي ما والو، ولا مسحتي الميساجات و les appels؟ شكون هي سهام القيصريه؟ صاحبتك اللي كتبيع الفولارات، راك انت اللي قيدتي السمية بيدك. جلابه الكحله؟ المراة اللي خدينا من عندها الجلابه ديال امك. شكون هي المعارضة؟ الو، اش بغيتي هذاك السنة ونو؟ الو ماما. بنيتي، ياك لاباس؟ مالك معيطه في هاد الليل؟ لا غير المدني بغى يعرض عليك هاد 15 يوم ديال العطلة دي دوزيها عندنا. صافي، غدا انا جاية. مرحبا بك يا ماما. عندك شي معارضة؟